Salam alaikum. La correction du nucléaire, l'examen national 2016, section normale. نقرأ les données. L'étude d'une réaction de fusion nucléaire. La formation de l'hélium à partir de deutérium et tritium, qui sont deux isotopes de l'hydrogène. Une réaction de fusion nucléaire spontanée qui se produit continuellement au cours des étoiles. L'homme essaye de sans cesse de reproduire cette réaction au laboratoire afin d'utiliser de façon contrôlée et son énorme énergie libérée. Le chemin est encore long pour surmonter sur les différents obstacles techniques. On modélise cette réaction nucléaire par l'équation suivante. أعطانا الإخوان l'équation تاع الرياكسيون النوكليير اللي كيوقع في les étoiles واحدة. هذا هو الفيزيون يعني الاندماج بالعربية. اوكي الدوني اعطانا لا ماس دو deutérium وعطانا لا ماس دو tritium وعطانا لا ماس تاع الهيليوم ولا ماس تاع النوترون. عطينا هادشي كلشي غادي نحتاجو ان شاء الله. لا سيليغيتي دو لا لوميير دوني كونستانت دو بلانك كاينه في الميكانيك في الدرس الاخر. عطانا التحويل مزيان. هادشي كاع لي دوني غنحتاجوهم ان شاء الله. بروميير كيستيون déterminer le nombre A et Z du noyau hélium. الإخوان غادي ندير la loi de conservation. لي لوا هما كاينين لي لوا de conservation ou bien loi de Sori. اش كيقول لي هاد لي لوا de conservation؟ كيقول لي 2 plus 3 égale A plus 1. هادشي اللي عندنا هنايا. إذا 2 plus 3 égale A plus 1. لتحت 1 plus 1 égale Z plus 0. D'après le calcul, on trouve que A égale 4, Z égale 2. La question الأولاني كان سهل. الكيستيون 2. Calculer en MEV l'énergie libérée lors de cette réaction nucléaire. Et l'énergie libérée. L'énergie libérée égale la valeur absolue de delta E. La valeur absolue delta E كتساوي la masse des produits, la masse de l'hélium 4, 2, plus la masse de neutrons moins la masse des réactifs. moins la masse 3A الهيدروجين ولا ننساش سي كاري. مزيان غادي نعوض لا ماس تاع الهيليوم عندنا الفوق في الطابلو هي 4,0015 واحد زيرو غنحيدو بليس لا ماس دو نوترون 1,00866 moins la masse de deutérium 2,01355 moins la masse de tritium اللي هو 3,0155 ولا ننساش الفالور ابسولي سي كاري. هادشي الاخوان ردوا البال. طبعا الفالور ابسولي غيعطينا بوزيتيف غيعطينا واحد الفالور هنايا. طبعا لونيت تاعها في السي كاري. انا اش غادي ندير هنايا ردوا البال هادي باش نحولها لميف كنضرب في 931.5. اش غادي نلقى الريزلتا؟ غادي نلقى الريزلتا فينال. ديجا عندي غير الريزلتا فين نحسبها هنايا 17,6 ميف. هادي هي الكيستيون 2. غندوز للكيستيون 3. on suppose que toute l'énergie libérée يعني هاد الانرجي اللي عندنا هنايا هادي كامله مالها. On suppose que toute l'énergie libérée lors de cette réaction nucléaire, on suppose que toute l'énergie libérée se transforme en rayonnement électromagnétique. Mazien. Déterminer la longueur d'onde lambda. Lambda associée à cette réaction. Mazien, il y a une relation عندنا في الدرس الآخر. شو معنا لكم هنا troisième question. On a واحد غولاسيون كاينه في اخر درس في الميكانيك
لينيرجي ليبيري تاع داك الفوطون او لا لوميير غتساوي هي اش فوا ني فوا الفريكونس. اش سي لا كونستانت دو بلانك نخليها والفريكونس كيساوي سي سور لوندا. من هاد الغولاسيون انا باغي لوندا، اذا لوندا غتبادل في البلاصه هي لينيرجي ليبيري. عطيكنا هنايا هي اش في سي على لينيرجي ليبيري. اش كيبقى عندنا الكالكيل، ولكن فيت اتونسيون الله يرضي عليكم خاص لينيرجي ليبيري تكون اون جول، حنا حاسبينها اون ميف. هاد ابونا الاخوان تكلفوا بها نتوما. دونك الكالكيل اش دابخي لي دوني 6,6 de 6 fois 10 à la puissance moins 34 fois C عندنا هي 3 10 à la puissance 8 و l'énergie libérée ديجا حنا حاسبينها هي 17,6 ولكن الميف عندنا التحويل كما كنقول لكم في الكور ما تحفظوش. ها هو عندنا التحويل هنايا 1.6 في 10 ناقص 13 نديروه هنايا. إذا 1,6 10 à la puissance moins 13 دونك غادي نلقى لوندا 4 فيرغول بديت نعاود حساباتي هنايا 4,8 فوا تأكد عندك اسيدي غتمشي عندنا 8 عندك 26. إذا إخوان هنايا بريسك خاصنا كالكين 7,1 10 à la puissance moins 14 ميف. رد البال غير الكالكيل عندنا تمايا عفوا ماشي ميف متر. هي فين هي حسبنا هنا. انا بقيت كنفكر في شي حوايج اخرى هادشي علاش سكت شويه. مزيان. الكيستيون 4 نقرا كيستيون 4. Un échantillon de sol contient un deutérium radioactif à la date t égale 0. L'activité de cet échantillon ها هو عطانا A0. مزيان هنا ونمنا. À la date T1 اللي هو 4 سنين كادون. Cette activité devient بعد مرور 4 سنين l'activité ولات هي A1. Déterminer A2 à la date T2 كتساوي عندنا. مزيان إخوان نكتب علاقة حنايا اش باغي نوما A2 هاي فين هي A2 égale A0 fois l'exponentielle moins lambda T2. كلشي عندنا A0 عندنا T2. إشكالية شكون اللي ما عندناش لوندا. شي واحد غيقول لي فيت اتونسيون هادي راه لونغور دوند ماشي هاد لوندا اللي هي الكونستانت دو راديو اكتيفيتي او الكونستانت دو راديو اكتيف. كاين فرق بيناتهم. كيفاش غنحدد هاد لوندا؟ غنحددها ب A1 avec A1 égale A0 l'exponentielle moins lambda T1. انا باغي لوندا اخوان. هاد جيم راكم تعرفوها فين جات. دونك غتولي عندنا A1 على A0 إيكال ليكسبونونسيال موان لامدا T1. غندخل الإلين غيولي عندي الإلين باش نحيد ليكسبونونسيال A1 على A0 إيكال موان لامدا T1. دونك اش غتساوي عندنا لامدا غتساوي موان 1 سور T1 فوا الإلين تاع A1 على A0. بغيت نحيد ديك مو راه غندير A0 على A1. عمري هنا ما عنده باس. ندوز هنا نحسبو هاد لوندا اون تروف كو لوندا شحال كتساوي عندنا هنا موان 1 سور T1 كتساوي واقيلا 4. مزيان. الالين تاع A0 شحال كتساوي عندنا A0 من لي دوني. نرجع نشوف تما شحال كتساوي A0 جوج في 10 أس 6 و A1 1.6 في 10 أس 6. مزيان. نعاود هادشي هنايا 1
فاصلة 6 في 10 أس 6 وهنا يجوج في 10 أس 6. إذا دابخي لو كالكول غادي نلقاو بأن 0.056 موان 1. هذا الإخوان هي لوندا. حنا جبدنا لوندا دونك غادي نعوضها. دونك A2 كتساوي A0 ليكسبونسيال موان لوندا في T2. ديجا عندنا هادي غنعوض هي 2 فوا 10 على بويسونس 6 فوا ليكسبونسيال موان 0.056 فوا T2. T2 هي 12.4. نرجع ليها تاهي 12.4. Après le calcul, on trouve que A presque égale 1 fois 10 à la puissance 6. L'unité هي البكريل. هذه هي A2. إخوان كالمسائل سهلة والله يسر لكم والسلام عليكم.